اليوم غادي نهضروا على واحد من الزملاء ديالكم اللي غتلاقاوهم كل نهار فاش تكونوا داخلين الخدمة من porte service. الامن والامان في الفندق ماشي غير بالكاميرات، راه كاين بحضور بشري كيخلي الزبون مرتاح وحتى l'équipe تكون مرتاحة. حارس الامن او l'agent de sécurité كيراقب المداخل، كيتابع الكاميرات وكيضمن ان كل شيء غادي في سلام، كيواكب الزبناء وكيتعامل مع الحالات الطارئة وكيتدخل بسرعة في مواقف الغير متوقعه. خاصو يكون يقظ، محترف ولبق في التعامل. المهنة ديالو كتطلب الانضباط، الوعي وردة فعل ذكية. الله يعاونهم.